كيفاش تحيد اي مشكل عندك خايب. مثال، كنتي غادي للكوميساريه، بغيتي تقاد شي ورقة وخفتيهم ما يقادوهاش ليك، اولا تلاقيتي مع الشفاره وبغيتي تبعدهم عليك، اولا درتي شي مخالفة في الطريق وخفتي تخلص فلوس كثيرة وبغيتي تفك داك المشكل فابور. ها الحل من القران. غير يبان لك الشخص اللي عندك معاه المشكل، اولا كنتي غادي لشي بلاصة وبغيتي تقضي فيها هذا الغرض، دير هذه الطريقه. كتسد يديك بهذه الطريقه، كتبدا من الصبع الصغير، كاف ها يا عين صاد، وكتفتحها حاء ميم عين سين قاف. يعني بهذه الطريقه، الا بان لك الشخص اللي عندك معاه المشكل او لا كنتي غادي لشي بلاصه، كتبدا بهذا الصبع الصغير وكتقول كاف هاء ياء عين صاد، وكتفتح في البلاصة بالصبع الكبير، كتبدا حاء ميم عين سين قاف، وكتمشي، وباذن الله كيتحل لك المشكل اللي عندك، واخا توقف قدام سلطان او اي.